هيك لكان طلع خرطي. لك يا ريته خرطي، هاد طلع نازل قاطع عنده بالمرة. عن جد. طب تعالي نرفعه للقاطع. ابو سمرة. لك روح لابو سمرة. سمورتي. مات؟ لا. خلينا نجيب الحبل ونربطه بسرعة. يلا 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 جيبيه. يارا انت صار فيكي تمشي. شو هاد؟ شو امشي؟ نحن مو هيك متفقين رندا؟ الحساب بيني وبينه. حتى لو أنا ما فيني أتركك مع هذا الحيوان وأمشي. لا تخافي ما حقتله، هيك واحد حرام الرحمة عليه. المهم تعملي اللي اتفقنا عليه مع يونس. رح أعمله رح أعمله، بس ما فيني أتركك هلا هيك. ما تخافي علي رح أكون منيحة، روحي اعملي اللي اتفقنا عليه. يلا. اصحى اصحى يا ابن الحرام، اصحى اصحى يا واطي. والله والله لطالع من عيونك حق كل حدا اذيته. والله بدك فكاك؟ بكير كتير بكير كتير لحتى فكاك، لسه ما شفت شيء. آه.